اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسله فيديوهات سوشيال ميديا ماركتنج. في سلسله الفيديوهات دي هنتعرف على كل ما يخص السوشيال ميديا، وهنتعلم ازاي ناخد البراند او البيزنس بتاعنا سواء كان على البرنت اون ديماند او غيره ونسوق له على السوشيال ميديا. اما في حلقه النهارده فهنتعلم احسن طريقه نقدر نختار بيها اسم البراند او السوشيال ميديا او البيزنس بتاعنا باحترافيه، وكمان هنعرف ليه اسم البراند او السوشيال ميديا بيحقق عامل مهم جدا في نجاح اي بزنس. ومن غير ما اطول عليك يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي إبراهيم ظاهر. لو دي أول مرة ليك هنا في القناة فأنا بعمل كورسات عن الأونلاين بيزنس وإزاي تعمل فلوس على الإنترنت، وبالأخص البرنت أون ديماند أو السوشيال ميديا ماركتينج. فلو أنت مهتم بالتسويق الإلكتروني أو الطباعة عند الطلب أو حتى حابب تعمل فلوس من البيت، ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. حابب افكركم ان احنا حاليا بنشرح في كورس الانستجرام، هنتكلم على كل ما يخص الانستجرام من اول الحساب لحد صناعه المحتوى باحترافيه. طبعا انا عارف ان في ناس كتير جدا بتعاني في اختيار اسم الشوب بتاعهم او البيزنس بتاعهم سواء كان على المواقع او حتى السوشيال ميديا، بس النهارده انا جايب لك شويه قوانين هنمشي وراها فهنطلع باسم احترافي باذن الله. فركز معايا كده علشان كلام النهارده مهم جدا وهيتبني عليه كل شغلك اللي جاي. مبدئيا كده قبل ما نتكلم عن القوانين لازم تكون عارف أهمية أو الهدف من اختيار اسم البراند بتاعك. أول حاجة وهي التواصل مع جمهورك. اسم البراند بيديك فرصة إنك تتواصل مع الجمهور بتاعك ويفضلوا فاكرين اسم الشركة بتاعتك أو البراند لأنها متعلقة بحاجة هم بيحبوها أو نفسهم يشتروها. تاني حاجة بيسهل لك اختيار اللوجو بشكل كبير جدا، وزي ما احنا شفنا في سلسلة حلقات شوب ريفيو في ناس كتير لسه مش عارفين يختاروا اللوجو فبيضطروا يحطوا اي صوره علشان يسدوا الخانه فقط. ثالث حاجه بيدي قيمه اقتصاديه للبراند او البيزنس بتاعتك. يعني ايه؟ يعني في المستقبل لو البراند بدا يجيب لك فلوس والحمد لله بدات الدنيا تمشي، ممكن تبيع البراند ككل، الشركه بالبراند بالاسم باللوجو لحد تاني بمقابل مادي او عائد مادي كبير جدا، او حتى يجذب مستثمرين او حتى شركاء عايزين يدخلوا معاك في البيزنس ده، فبالتالي هتبقى سيوله كبيره جدا داخله في الشركه او البراند بتاعتك. علشان كده لازم تركز كويس قبل ما تستقر على اسم البراند او البيزنس بتاعك، وتستعمل القوانين اللي هنتكلم عليها دلوقتي لانها هتسهل لك الموضوع بشكل كبير جدا. اول قاعده معانا النهارده وهي keep it short، يعني لازم يكون اسم البراند او الستور بتاعك اسم صغير، ما يكونش اسم طويل او جمله مفصله عن البيزنس بتاعك. تاني قاعده معانا وهو لازم يكون سهل يتنطق وسهل يتكتب، عشان لو اسم البراند بتاعتك اتقالت قدام حد فيعرف اول حاجه يفتكر الاسم، ما يبقاش اسم صعب عليه يفتكره، وتاني حاجه يعرف يعمل عليه سيرش على الانترنت ويوصل للبراند بتاعتك بالظبط. ثالث حاجة يفضل يكون اسم البراند أو الستور بتاعك من كلمة واحدة عبارة عن مقطعين صوتيين أو يكون من كلمتين بالكتير. يعني إيه برضو الكلام دوت؟ مثلا شركة زي كيت كات هي كلمة واحدة اسمها كيت كات، بس لو جيت تبص على المقطعين اللي فيها هي كيت وكات، الاثنين مع بعض بيعملوا مقطعين صوتيين مختلفين مع بعض في كلمة واحدة. شركة زي سامسونج برضو مقطعين صوتيين في كلمة واحدة. طب كلمتين بقى، حاجة زي امريكان ايجل ديت كلمتين منفصلين بس وتبين البراند بتاعتك. حاجة زي بولان بير برضو الاثنين كلمتين منفصلتين عن بعض، ما مش اكتر من كده. مش هتلاقي مثلا شركة او براند عالمي 4 كلمات او 5 كلمات او 3 كلمات بالمنظر ده، هي كلمة مقطعين صوتيين او كلمتين بالكتير. وهنتكلم بالظبط كمان شويه عن النقطه ديت وهنشوف مع بعض مثال حي ازاي نختار اسم البراند او الشوب بتاعنا. رابعا يفضل ان يكون له علاقه بالنيش بتاعك بشكل او باخر. طبعا انا عارف ان انت ممكن تختار اسمك الشخصي كاسم البراند بتاعتك، بس ده طبعا هيحتاج منك مجهود كبير جدا في ان انت تعرف الناس ان الاسم ده عباره عن منتج معين. طبعا الا اذا كنت انت بتسوق لنفسك انت كشخص، كنت انت مصمم او فريلانسر او مغني او وات ايفر، فهتسوق لنفسك ساعتها البراند تبقى باسمك. لكن لو انت بتسوق لمنتج او حاجه الناس عايزه تشتريها، ساعتها يستحسن ان انت تحط اسم البراند بتاعتك
بتاعتك تكون اسم له علاقه بالنيش. طيب ممكن تقول لي انا مش هحط اسم له علاقه بالنيش، هحط حاجه اسم جنرال زي كيت كات او سامسونج، دول ملهاش علاقه بالنيش، هو اسم جنرال واتلزق او اتعمل حواليه البراند ده. الكيت كات حواليه براند الشوكولاته، السامسونج حواليه الاجهزه الالكترونيه، بس الاسم نفسه ملوش معنى ان هو الكترونكس، او كيت كات ملهاش معنى ان هي شوكولاته. بالتالي لو انت تعمل حاجه زي كده فانت محتاج تسويق بشكل كبير جدا جدا على كل المنصات اللي انت ممكن تتخيلها علشان تغير فكر الناس ان الكلمه دي معناها البراند ده. طب لو انت اخترت اسم البراند بتاعتك لها علاقه بالنيش، ايه الفايده من حاجه زي كده؟ اول حاجه هتعرف تتواصل مع جمهورك بشكل احسن، لان هم هيبتدوا يعرفوا البراند او الصفحه بتاعتك ديت من اسمك، مش هيحتاجوا يخشوا جوه علشان يعرفوا المحتوى بتاعك عباره عن ايه. تاني حاجه الاس اي او او السيرش انجن اوبتمايزيشن هيبقى واقف في صالحك، لان انت كل حاجتك هتبقى عباره عن اليوجا، والتايتل بتاع الستور بتاعك عباره عن يوجا مثلا، فهيبقى بعد كده هيبتدي يطلع سيرش انجن، هيطلع الشغل بتاعك او البراند بتاعتك في الريزلتات الاولانيه، لانه هيبقى واقف جنبك. ثالث حاجه هيبقى من السهل جدا للناس ان هي تفتكر اسم البراند بتاعتك لانها متعلقه بحاجه هم فعلا بيحبوها. اول حاجه انا عايزك تعملها انك تفتح شيت اكسل على الكمبيوتر بتاعك عادي خالص، مفيش فيه اي حاجه غريبه، وتكتب 4 خانات بالمنظر اللي انت شايفه قدامك ده. اول خانه هتبقى خانه النيش، تاني حاجه هتبقى صفات في النيش او في الناس اللي مشتركه في النيش دوت او متعلقه بالنيش دوت، تالت حاجه متعلقات بالنيش، ورابع خانه هتبقى خانه النتائج. هتيجي مثلا ان انت تكتب اسم النيش اللي انت عايز تخش تشترك فيه، ورك اوت ولا هاسكي، يوجا، بيبي، اي نيش خطر على بالك وقررت ان هو ده النيش اللي انت هتذاكره وهتدرسه وهتبتدي تعمل شغل عليه، سواء كان ستور او براند او بيزنس او اي حاجه، تقوم انت كاتب اسم النيش هنا. تيجي على الخانه اللي بعديها بقى في صفات النيش وتكتب الصفات المتعلقه بالنيش ده. ايه الناس اللي مثلا دخلوا في النيش ده هيبقى صفاتهم عامله ازاي؟ مثلا كله هيبقى في حاجه اسمها بالك، فلو انا اخدت مثلا الورك اوت، نيش الورك اوت عشان اشتغل عليه هيبقى عندك بالك يعني تضخيم، وانت بتلعب ورك اوت او بتلعب كمال اجسام في حاجه اسمها بالكينج. في ليفتنج يعني تشيل اوزان، سترونج، فيت، فيتنس، بودي بيلدينج، هيلث، اكسرسايز، مونستر، تكتب كل الصفات بتاعه الناس اللي مشتركه او مهتميه بالنيش ده. نيجي بقى على الخانه اللي بعديها وهي متعلقات بالنيش. يعني ايه؟ يعني ممكن حاجه تبقى مثلا حاجه متعلقه بالنيش من بره، زي مثلا جيم لو احنا اخترنا الوركينج اوت فهي ملهاش علاقه بالوركينج اوت بالظبط دايركتلي، بس هي موجوده من متعلقات الوركينج اوت انك تروح الجيم. البايسبس اللي هي عضلات البايسبس ديت متعلقات بالتمرين. ابز اللي هي عضلات البطن. شيكر اللي هو الشيك اللي بتحط فيه البروتين او الواي بروتين، ده من متعلقات النيش. بيرفكت بادي برضو من متعلقات النيش. لو انا هتكلم مثلا عن اليوجا وعايز اكتب متعلقات النيش، ممكن اكتب البوزز او الوضعيات اللي بيعملوها اثناء لعبهم لليوجا، زي مثلا البيبي بوز او الكرو بوز او البيجن بوز، او مثلا السبليتس اللي هي حركه فتح الحوض. بالنسبه للهاسكي ممكن اقول فلافي، او مثلا بو اللي هو كف بتاع الكلب. يعني ممكن اقول حاجات كتيره جدا جدا متعلقه بالنيش، ومحطتها هنا في خانه متعلقات النيش علشان اعرف اطلع اسم. طب لو واحد ضعيف في اللغه الانجليزيه ومش عارف يفكر في تفاصيل صغيره زي اللي انا بعملها ديت، يعمل ايه؟ مبدئيا كده لو انا مش عارف الكلمات المتعلقه بالنيش زي الصفات او متعلقات النيش، كل اللي انا هاجي اعمله واقوم داخل على جوجل وكاتب keyword related to واقوم كاتب اسم النيش بتاعي هنا، سواء كان بقى working out، husky، يوجا، اي حاجه. هيقوم طلع لي طبعا نتائج فيها ملايين الكلمات اللي ممكن استعملها ومتعلقه بالنيش بتاعي. لو انا ضغطت بس على اول لينك هنا او داخل، هتلاقي في عندك هنا هي بلانت فيتنس، جيم فيتنس، بودي بيلدينج، بيلاريز، اكسرسايز، هيلث، ويت لوس، وركينج اوت، دايت، نيوتريشن، مينز هيلث، فيتنس وورد. هتلاقي في حاجات كتيره جدا وكلمات كتيره جدا جدا ممكن تستعملها سواء هنا في صفات النيش او متعلقات النيش. طبعا بعد ما تملى الخانات اللي موجوده هنا سواء كانت في النيش، صفات النيش، او متعلقات النيش، هنضطر بقى نطلع النتائج. طب نطلع النتائج ازاي؟ علشان نطلع نتائج كويسه هنستعين بموقع اسمه namesfrog.com. ده واحد من المواقع الرائعه جدا اللي هيساعدك في اختيار اسم. عندهم مقال كويس جدا فيه اكتر من 900 اسم شكله كويس وهيليق على نيشات كتير جدا في السوشيال ميديا. طب تعالى نبص كده ناخد مثال. عندهم طبعا مبدئيا اسماء كتير جدا جدا تقدر تيجي تتفرج عليها كلها وتختار الاسم اللي يناسبك او اللي يناسب النيش بتاعك.
لو جينا مثلا بصينا ازاي نحول الاسم بتاعهم لاسم على النيش بتاعنا، لو جينا بصينا هتلاقي في ميديم شير، سيليستيال سنتريك، اليمنتال تيم. في عندك هنا مثلا ماس نوفا. طبعا نوفا دي حاجه كده عامله زي انفجار، او اللي هو انفجار في الفضاء، حاجه بتعمل صوت وشكل رائع جدا. طيب ماس نوفا، لو انا شلت كلمه ماس وخليتها فيت نوفا او فيتنس نوفا، كده بقى لها علاقه بالوركن اوت نيش اللي انا فيه. طيب لو انا جيت مثلا عشان اشوف مثال تاني، عندك هنا مثلا سمارت ثريل. ثريل يعني اثاره، يعني مثلا الفيلم ده يقول لك الفيلم ده ثريلر، يعني فيه اثاره وتشويق يعني. لو انا جيت مثلا وكتبت جيم ثريل، جيم ثريل يعني تشويق الجيم او الجيم ثريل، كده بقى له علاقه بالوركن اوت او بالنيش بتاعي، وفي نفس الوقت اسم كويس جدا. كده ممكن استعمله في اكتر من حاجه، ممكن اكتب جيم وتحتيه ثريل، ممكن اسهل عليا اللوجو، هيسهل عليا حاجات كتيره جدا جدا. طبعا عشان انا ما اطولش الفيديو عليك، دورت كده شويه على كام اسم كده بسيط، حاجه زي مثلا فيت ريج او ابس ريج او فيتنس فلتر. فيتنس فلتر ده انا شايفه اسمه كويس جدا. لو انا عملت اللوجو هو عامل 2 اف كده جنب بعض، وبينهم مثلا دمبلز او بينهم بار بتاع الحديد دوت، ساعتها هيبقى شكل اللوجو كويس جدا، وكمان اسم الستور او السوشيال ميديا بتاعتنا هيبقى كويس جدا جدا. وطبعا لازم تعمل اكتر من نتيجه هنا في خانه النتائج، تعمل اكتر من اسم، بحيث ان انت لما تخش على السوشيال ميديا وتدور هل الاسم ده متاح ولا لا، ما تبتديش البروسيس او العمليه دي من الاول كل مره، تنقي مثلا 10 15 اسم وتشوف اكتر حاجه عجباك فيهم ايه وتسريش عليهم. لو متاحين ابتدي اعمل البيزنس عليهم على طول. طب تسريش على الاسم ازاي؟ هتخش على موقع نيم تشيكر، ده بيتاكد ان الاسم ده مش مستعمل على مثلا الفيسبوك او مثلا فينمو او ريدت او يوتيوب، الاسم ده متاح عليه، بس عيبه الوحيد ان هو ما بيبصش على الانستجرام او ما بيعرفش يتشيك على الانستجرام. فلنفترض مثلا ان انا اخترت الاسم اللي هو فيت نوفا دوت، قلت هعمل سيرش عليه، هقوم كاتب هنا فيت نوفا وهو عامل سيرش، هو هيبتدي يسيرش هنا، وبعد كده يقول لي يعني مثلا دوت كوم ديت مش متاحه، الفيسبوك ان افيلبل غير متاحه، هنا مثلا بنترست غير متاح، اليوتيوب غير متاح. ساعتها يبقى انا كده عرفت ان الاسم دوت مش متاح على معظم السوشيال ميديا، فانا اروح ادور على اسم تاني اسهل لي واسرع لي. وطبعا ما تنساش ان انت لو عامل محتوى ترفيهي اللي هي الصور اللي تضحك او الميمز او الميميز زي ما تقولها، تقدر تكتب في الاسم بتاع السوشيال ميديا بتاعتك كلمه ميمي او ميمز، علشان تبقى بشكلها اوضح ان المحتوى بتاعك هيكون مش بس عن الفتنس، لا هيكون عن الميمز اللي عن الفتنس، محتوى يضحك عن الفتنس. ساعتها يبقى انت كده خليت المحتوى واضح اكتر وفي نفس الوقت بيربط مع الناس. وبكده خلصت حلقه النهارده. لو استفدت حاجه من حلقه النهارده وحابب اني اكمل شرح سلسله حلقات السوشيال ميديا ماركتنج، ما تنساش تعمل لايك على الفيديو، تشترك في القناه وتفعل الجرس، علشان ده كله بيدعمني اكمل شرح. اما بقى لو عندك اي سؤال او اي استفسار في اللي انا قلته النهارده او اللي انا قلته في الحلقات اللي فاتت، او حتى اقتراح للحلقات اللي جايه، تقدر تسيبها لي تحت في الكومنت او تتواصل معايا على السوشيال ميديا، فيسبوك، انستجرام او تويتر، وانا ان شاء الله هرد عليك واساعدك بكل اللي اقدر عليه. اتمنى لكم كل التوفيق واشوفكم على خير.